يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. قال صلى الله عليه وسلم: إنكم سترون الله في الجنة كما ترون القمر ليلة البدر لا تضامون في رؤيته. يعني ما حد يزاحم، ها بشوف، لا ما في زحمة. تشوف الله في الجنة مثل ما تشوف القمر ليلة البدر. يا الله يا الله يا اخوان، اقسم بالله العظيم ما تنعم اهل الجنة بنعيم اعظم من النظر الى وجه الله الكريم. اللهم اجعلنا منهم. يا اخواني، الله عز وجل يقول: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. والله عز وجل يقول: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. تعرف في وجوههم نظرة النعيم، يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وإن للمتقين لحسن مآب، جنات عدن مفتحة لهم الأبواب. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.